السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين. نبداو كلامنا وصلات على نبينا ونقول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ هانيين، كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير وبصحه وعافيه. جيت باش نتشارك معكم الروتين المسائي ديالي. غتلاحظوا كنشارك بزاف الروتين المسائي وما كنشاركش الصباحي صراحه، غير هكا كتجيب الصدفه، انا عاد بديت كنتبه ليها، ولكن ان شاء الله غادا نشارك معكم حتى الروتين الصباحي وغنشارك معكم حتى الفلوقات في الفيديوهات جايين ان شاء الله، كان غادي يعجبوكم. هنا جيت كان من بعد ما جمعت الدار كامله من مول الغدا، جمعت الدار دزت باش ندوز سبيراتور على الدار كامله. في واحد الفيديو بزاف د الاخوات شافوني كنشطب وسولوني واش تخسرات ليكسبيراتور، حيت داير عليها فيديو خاص في القناه. الناس اللي باغيينها بالتفصيل راه كاين فيديو عليها خاص. لا البنات ما تخسراتش، غير هي انا ملي كنكون دايره روتين كنحاول انني نخدم بالحاجه اللي عند الاخوات كاملين عليها، كنت خدامه في داك الفيديو غير باش الطابع، حيت كاملين عندنا شطاطه في الدار. بالنسبه لهاد سبيراتور واش مزيانه ولا لا، من بعد ما استعملتها تقريبا دابا عام، اش غنقول لكم، هي زوينه، كتجبد الغبره بحال دابا هكا انا كنخدم بها في القنوته، كتجبد الغبره، كتسبيري هاد الزرابي اللي كيكونوا رقاق بزاف، يعني كتخرجهم كيشعلوا، كتخرج الارض كتشعل اللي كتكون عريانه، بينما الزربيه اللي كتكون غليظه اولا الزربيه التقليديه البنات ما كتخرجهاش، حيت الموتور ديالها صغير. ولا جهدتوا عليها بزاف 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 وكانت الدار كبيره، فكتبقى تطلق لكم واحد الريحه فحال ديال الحراق. اما الا كانت الدار كبيره وفيها الوليدات الصغار مثلا، اولا شي خياطه كتخيط، اولا شي طفيطرات هكا كيتقطعوا ديال الوراق ولا هادي، فهي ما صالحاش. بكل امانه ما صالحاش، صالحه غير هكا الا كانت الدار فيها الزرابي رقاق اولا الارض هكا عريانه. المهم هنا غادا نفتحها معكم باش نوريكم شحال هي كتسف ديال الوسخ وديال الغبره. هي الصراحه بحال هكا راه كتسف، هذا راه ماشي غير ديال هذا النهار، انا راه اصلا جمعته غير باش نوريكم. هي الصراحه كتسف بزاف، هذا كتحل بواحد السهوله. عندها واحد البلاصه هنايا الا بغيتو تخرجوا ديك داكشي هادوك صافي مشات الهضره كتحلوها غير من التحت و... ولكن ما كتفتحوها، انا كيعجبني نفتحها هكا من الفوق، كتجيني سهله باش كنخوي حتى واحد البلاصه. انا غادا نوريها لكم هنايا، شوفوا ما شاء الله شحال ديال الغبابر. هذه من هنايا حتى هي خصها تخوى، هذه على داك الشيء انا كنفتحها من الفوق. بالنسبه للناس اللي ما رادينش البال، راه هذه البنات لا عمرات وبقيتو خدامين بها، راه شويه عتبقاو تشموا الريحه ديال الحريق، حيت هذه فحال اللي كتكوانسي داك الموتور اولا بحال اللي ما عرفتش كيفاش نقول لكم، ولكن هادشي اللي كرد البال ان هذه ملي كتكون عامره بحال هكا وما كنكونش خاوياها كتبقى تعطيني واحد الريحه في شي شكل. يعني وإلا شديتو بقيتو هكاك واخا هكاك كتخدموا بها لا قدر الله ممكن ترتق لكم في يديكم اولا توقع عليها شي حاجه. هنا كنخويها، كاينين الناس اللي كيغسلوها، الصراحه الله ما عنديش علاش نغسلها، ما كنشوفهاش انها صالحه تغسل، صافي هكا كنفضها عادي وكنرجعها لبلاصتها. وتا هادي راه هي كتنفض باش هي كيكون فيها هكا الغبره مع هاد البلاصه هادي كامله كتكون عامره غبره. كنفضها غير بهذا الشكل هذا كنرجعها كامله كنركبها، فهي سهله في التركيب ديالها، زعما ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. بالنسبه واش ننصح الاخوات يشريوها ولا لا، شحال نقول لكم، الا كانت الدار صغيره وكانت الدار هكا مثلا عريانه ما فيهاش الزرابي فشريوها، بينما الا كانت الدار كبيره وفيها الوليدات الصغار او عائله كبيره، بكل صراحه وبكل امانه ما صالحاش، بلا ما تضيعوا فيها فلوسكم. انا ما كنستعملهاش بزاف، كنستعملها اغلبيه ملي كنكون معريه الدار كامله، كتنفعني بزاف، حيت ملي كدوزوها في الدار وهي عريانه كتبان لكم الدار بحال اللي مسيقه، صراحه كتخلي الدار كتشعل. بينما في الزرابي الا كنتو باغيين على قبل الزرابي ما صالحاش، خصوصا الا كانوا الزرابي عندكم تقال اولا دوك الزرابي اللي مزغبين، راه ما صالحه لكمش نهائيا. هذا هو رايي فيها، وقلت بكل امانه حيت البنات انا شريتها بفلوسي. كاين الناس اللي جابهم الله بالله اشهار، لا ما كانتش اشهار، هذه راه شريتها بفلوسي، واي حاجه كنشاركها معكم فانا شاريها بفلوسي ماشي اشهار عليها، كنقول لكم بكل امانه وبكل صدق. هنا دزت كنمسح هادو كاملين كنساوهم، وكما شفتوا معايا راه كانوا مغبرين بزاف،
كنحاول اني مره ندوز على ديال الدار كاملين باش ما ننساهمش، وكندوز حتى لهاد البلايص بحال هكا لانترفون اولا هذيك ديال الضو، يعني هادو كاملين كيتغبروا ما كنردولهمش البال حتى كيولي فيهم واحد اللون بحال اللي غادي للصفر. فمره هكا كنتذكرهم ملي كنكون غادا ندوز على الدار كامله. الصراحه الدار ملي كتكون نقيه وكلشي كيكون نقي كنكونوا حاسين بالراحه وما تكملش العشيه ديالي. الا ما نضش ضربت للدار واحد الحكه بالتيدو جافيل. انا الا ما شميتش التيدو جافيل ما كنرتاحش، واخا نرجع نرون في البلاصه واخا ترجع الدار تكرفص في البلاصه، ولكن الصراحه ما كاين ما احسن من نقا، ونقا على نقا ما كيخليش قا. هذا المصطلح هذا البنات تعلمته من عند مرات خالي فاش كانت عندي وقيله 10 سنين ولا 11 عام. كانت كتعجبني دارها، كيعجبني نقاها ما شاء الله عليها، الله يحفظها لوليداتها. كنت فيما كندخل عندها لواحد الدار وخصوصا السطح كنلقاه كيشعل، ومني كنت كنقول لها الله زعما دائما عندك سطح كيشعل، كانت كتقول لي نقا على نقا ما كيخليش قا. وصراحه منين كبرت وحاليا فعلا لقيت كلامها على حق. فعلا لقيت بلا ان الدار كل ما كانت نقيه كل ما يدك فيها كل ما كتنظفيها فهي دائما فيها واحد الطاقه ايجابيه ودائما كتكون مرتاحه. بينما ملي كتكون الدار مرونه وكتكون مكرفصه فتا النفسيه كتكون مدمره البنات. هادشي كنقولوا انا عن تجربه، زعما ماشي غير كنهضر والسلام. في واحد الفتره فعلا كنت هملت الدار ونفسيتي كانت مدمره بزاف. بينما دابا صافي بديت متبعه ديك المقوله ديال نقا على نقا ما كيخليش قا، والحمد لله. بصح كتحسي بالنفسيه ديالك كتغير بزاف. حنايا كنتغيروا في جوج الحالات، يا اما كنشريو يا اما كنقيو. عليها كيقولوا لنا اللي غلبك بالشراء غلبوا بالنقا. هانتوما انا اليوم معكم في الامثله. صراحه الله فعلا ماشي ضروري نشريو دائما، ما كتكونش عندنا الامكانيات باش نشريو دائما، ولكن كتكون عندنا القدره اننا ننظفوا دائما. حتى ملي كيكون الانسان مريض يعطي الراحه لنفسه، ولكن ملي كينوض راه كينقي الدار. انا الا ما شفتش الدار هكا ولات كتبري وكنشوف وجهي في المرايه النفسيه ديالي ما كترتاحش وما كتقاش. المهم انا دوزت جفاف على الدار كامله الصراحه ونقيتها، وفعلا ولات تعطيني واحد الطاقه الايجابيه. ومني مشيت باش نجلس نشرب واحد كويس القهوه زعما كاينه وين نرتاح، لقيت راسي ناسيه هاد الجلبانه في الثلاجه، حطيتها في هاد الشبيكه، ومع هاد الشبيكات هادو كيتغطى، ونهار اللي شريتها حطيتها فيها وحطيتها في الثلاجه ونسيت. ما فهمتش كيفاش نسيتها. حتى قبيله كنت كنشوف شنو ناقصني في الثلاجه باش نمشي نتسخر، ولقيتها باقا. قلت لها اجي نحيدك دابا باش ما تخسريش. جيت باش نصايب هنا واحد الرغيفات اللي كيجيو مورقين وصالحين للضياف وبريستيج وغزالين وعينفعوكم حتى في رمضان. هنا عبرت بكاس ديال العنبه، درت 4 الكيسان ديال الفورس ودرت 2 ديال الفينو، درت شويه ديال الملحه، راس الخميره ديال الحلوى، ومعلقه هنا كبيره ديال العسل. نتوما ديروا جوج ديال السنيده الا بغيتوهم حلوين، وقطيره ديال الخل، حيت الخل البنات هو اللي كيخلي هاد العجينه هادي تورق لينا. غادا نجمع الخليط كامل مزيان وغادا ندلكو. كتعرفوا الرغيفات كيبغيو يدلكو، غادا ندلكو، غادا نغطيه بواحد البلاستيك وغنخليه يرتاح مده نص ساعه حتى لساعه ديال المكانه. بالنسبه الا بغيتو تضاعفوا الكميه دائما الفورس كيكون ضعف ديال الفينو. نبدا قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن، خالق كل شي مزيان، وصلت احلى النبي العامر وجهه بضياء الجنان.
من بعد ما ارتاحت لنا العجينه كنقطعوها هكا دوائر. بالنسبه للدوائر كتقطعوهم بالحجم اللي بغيتو الرغيفات يكونوا صغار كديروهم صغار، بغيتو الرغيفات يكونوا كبار كديروهم كبار، بغيتوهم يكونوا متوسطين كديروهم متوسطين. المهم كيبقى على حسب الاختيار ديالكم نتوما كيفاش كيعجبوكم. وان شاء الله غنشارك معكم رغيفه وحده بهذا الشكل هذا كتكون كبيره كيفاش كتكون، حيت الطريقه ديالها مختلفه على هادو الصغار. المهم هنا دهنتهم كاملين بالزيت وغادا نغطيهم نخليهم يرتاحوا غير شويه على ما نصايب الحشوه. انا هنا عندي كاوكاو محمر، نتوما تقدروا ديروا اللوز، وعندي الزبده اللي حطيتها تذوب. من بعد ما هرمشت الكاوكاو ديالي خصو يكون هكا شويه باين، غنزيدوا واحد فاني. وانتوما ديروا فاني وزيدوا معاه حتى السكر باش يجي حلو، حيت ملي كيجيو هاد الرغيفات حلوين كيجيو حسن. وزدت هنا الكوك، بالنسبه للكوك ما بغيتوش تزيدوه او ما كانش عندكم ما ديروهش ماشي مشكل. كنخلط هادشي هذا كامل كما قلت لكم. حاولوا نتوما ديروا فاني وزيدوا معاه السكر. هنا دابت ليا الزبده ما تذوبوهاش بزاف، خليوها بحال هكا باش كتورق لنا العجين. خديت شويه الزيت وبديت كنطلق الكره ديالي، غنطلقوها على الشكل العادي ديال الرغيفه كما كنديروا الرغيفه عاديه كنطلقوها مزيان. حاولوا معاها بشويه باش طلقوها زعما رقوها بالحق، حاولوا ما تقطعوهاش باش منين نحشيو الحشوه ما تخرجش. هنا دهنت الزبده، دهنوا الزبده البنات مزيان وخذوا ديك الحشوه وحطوها عليها ولويوها بالطريقه العاديه ديال الرغيفات. حاولوا تكثروا نتوما من الحشوه، انا ما كثرتش حيتاش كاينين اللي ما كيبغيوش بزاف هاد الحشوه وانا بغيت ندير الخاطر لكل شيء. وهنايا غادي عاوتاني نعاود نطلق الثانيه، نطلقوها بنفس الطريقه اللي كنطلقوا بها الاولى. حاولوا انكم البنات ما تقطعوهاش. كنطلقوها بالزيت وكنورقوها بالزبده فحال الرغايف العاديين. صافي هنا غادا ندهن ليها الزبده. غادا نجيب الرغيفه ديالي غنحط الجهه اللي فيها ديك اللويه هي تكون من التحت للتحت، والجهه اللي سامبل كتكون من الفوق، وكنلوي لها دوك الجوانب باش دغيا تعطيني شكل دائري. غنقطع هنايا 6. المهم نتوما شوفوا، بغيتو تقطعوا 6 قطعوا 6، بغيتو تقطعوا 8 قطعوا 8، بغيتو تقطعوا 4 قطعوا 4. كل ما قطعتوا بزاف كل ما كتجي توريقه بزاف. هنا صافي عمدا نلمط فحال الشكل كنقولوا نلمط كنقولوا نلمطوا البسطيله اولا نقادوا البسطيله بنفس الطريقه البنات. كنشد واحد الورقه وكنغطي الفوق ديالها، وداك دوك الجوانب كنبقى ندخلهم من التحت على هذا الشكل اللي كيبان لكم. كنهز ديك هكا كنهزها وكندخل دوك الوريقات من التحت. صافي كنبقى على هذا الشكل هذا حتى كنحاول نكمل هذيك الوريقات اللي عندي كاملين. كتعاملوا معاها البنات فحال شكل البسطيله، ولا بانت لكم شي وحده ما فيهاش الزبده كديروا لها الزبده. هنا كنحاول انني نقادها من التحت بيدي ونعطيها واحد الشكل اللي هو دائري. صافي هي هذه سهل منها ما كاينش. المهم غنخدم معكم الثانيه. في هذه الاثناء البنات كنكون شاعله الفران على 160 درجه غير من التحت. ما تشعلوش من التحت ومن الفوق لحقاش هذه خصها طيب بالطريقه اللي كنطيبوا بها كرواسا اولا بتي بان باش ديك التوراق ديالها يجينا باين. الا درنا لها التطياب ديال الخبز فالتوراق ما كيجيش باين. هنا كما قلت لكم البنات انا كنعمرها غير شويه، نتوما حاولوا انكم تعمروها بزاف، كل ما عمرتوها بزاف كل ما جات حسن. والنصيحه الثانيه هي حاولوا انكم ديروا الطحين يكون مزيان، كل ما كان الطحين زوين كل ما هادو كيجيو هائلين. صافي هنايا كندهن الزبده البنات وغنشد ديك المربع ديالي غنحطو الوسط وكنميل ليه الجوانب ديالو باش دغيا يعطيني الشكل ديال دائري. وهنا غنقطع غير على 4، ولكن كنصيحه حاولوا انكم تقطعوا اكثر. انا زعما غير بغيت نوريكم بلا تقدروا تقطعوا على شحال ما بغيتوا، ولكن من الاحسن من 6 للفوق. صافي هنا كنبقى نهز كندخل دوك الورقات من التحت. كنحاول انني ندخلهم بشكل مقادد باش ما تجينيش العجينه بزاف من التحت، حتى من التحت كيجينا مورقين. صافي هكا البنات شوفوا راه ساهله بزاف. وكنحاول انني نقادها على شكل دائري من التحت وكنقادها هكا بيدي. هنايا كندهنها غير بالزبده، ما دهنوها بحتى حاجه، ديروا لها غير الزبده من في الوجه وقرصوها وشدوا زيزواره قطعوها من الفوق باش منين طيب لكم ما تحل. ومنين طيب لكم من التحت البنات شعلوا عليها الفران من الفوق باش تحمر وخرجوها.
المهم البنات ما عرفتش ما التصوير بحال اللي كيبينوهم بحال اللي ما محمرينش بزاف، هما بالعكس محمرين. شوفوا كيفاش دايرين، محمرين بزاف. شوفوا كيفاش مورقين. سخونه. بغيت عاد نخليها تبرد شويه باش نوريكم القرمشه اللي فيها. شوفوا كيفاش مورقين البنات. شوفوا عرفتي فنين فنين فنين، وكينفعوا بزاف في رمضان. في رمضان كتعجبني ندير وحده كامله، ولكن هادو حتى هما زوينين. شوف باغي سخونين، وما نحاول انني ندهنهم. بالنسبه للتزيين لاشط لكم غير هذا زينوا به.